تكلمنا عن آخر تحضيرات منتخبنا الوطني قبل مواجهة كوريا الجنوبية يوم غد. بسم الله الرحمن الرحيم. أكيد منذ وصولنا من اليوم الأول وحدات تدريبية صباح ومسائي، معسكر مثالي صراحة. تنتظرنا مباراة مهمة، صح أنه هي ودية، لكن مباراة مهمة ندخل بها إلى كأس آسيا إن شاء الله، يعني معززين لقوة الفريق في كأس آسيا. اللاعبين كلهم جاهزين ويدركون أهمية المباراة ويدركون حجم وأهمية كأس آسيا. على ذكر كأس آسيا، أنتم كلاعبين خبرة 6 أو 5 يعول عليكم كأس كثيرا في مباريات كأس آسيا، هذا ما راح يشكل ضغط عليكم؟ لا بالعكس، اللاعبين المتواجدين كلهم لاعبين ممتازين، مثل ما ذكرت لاعبين خبرة، واجبهم أنه يقدمون المساعدة والخدمة داخل الملعب وخارج الملعب لاعبين الشباب، وأعتقد التوليفة ممتازة هذه المرة. اللاعبين كلهم ممتازين وإن شاء الله نحقق نتائج ترضى جمهورنا الرياضي. على ذكر الجمهور العراقي من هسه متحضر بقطر، شنو تطلبون منهم وشنو توعدوهم؟ أكيد الجمهور يعني بأقل مباراة هو يكون متواجد. كيف أنه هذه البطولة بطولة آسيا، يعني أتوقع بعد كأس عالم، بطولة مهمة. الجمهور كله متحضر ومؤازر، بدون ما يعني احنا نقول لك الجمهور العراقي مؤازر ولحد آخر لحظة، انه يدعمون الفريق، وهذا الفريق اعتقد راح يوصل ان شاء الله بعيد. نوعدهم بالنتائج الطيبة ونقدم مستويات طيبة، وإن شاء الله يعني مثل ما قلت لك نوعد النتائج الطيبة في كأس آسيا ونقدم اللي علينا والباقي على رب العالمين.